ان شاء الله ان شاء الله. قد ايه بقى للعيد بالضبط؟ 10. يعني من اليوم بلش الصيام؟ 9 ايام. يعني من اليوم اول نهار اليوم؟ أصدقائي نحقق الهدف، روحي على الفرن نحقق الهدف. للعيد. Okay. هلا فيكم. صوتي عم بيتردد الصوت؟ مرام عم بيتردد الصوت؟ خالد عم بيتردد؟ حتى اعمل استئناف اذا عم بيتردد. لا معناتها انت تستس يلي كتبت تستس. بدنا الثانية هلا، الثانية الثانية هون فوق لو سمحتوا، حدا شفتوها؟ هاي هي، هاي هاي هون. شلون بدي اطلع اجيبها؟ ناصر انطم. انا كثير يعني كثير شايلتك من قلبك ولا لبشتك. انطم. ما بحب اللي بيحكوا كثير، بحب اللي بيحققوا اهداف واللي بيفعلوا. اللي بيحكوا كثير على الفاضي ما ابيهم، اطلعوا من ال live. لا وفوق نسوانجة ولسانه طويل. بس ما شايفة على شكلك. انا لك عندي مليون رسالة من ناس احسن منك واغنى منك واحلى منك ورجال اعمال وماني معبرتهم. جاي انت بدك تتفلسف هلا؟ حنعمل بهاي الثانية. أما ما بتنعتوا أي، ما بتنعتوا أي جد. هذا مو حق الكيك، أنا بحب أطبخ فيه يا خالد. أنا هاد بحب لهي الصينية كتير، جايبة منها 2 على فكرة. ترى من يومين عملت كيك ليكو ليكو، بس احترقت ترافل، لهيك ما فرجيتكم اياه وصورته، لهيك ما فرجيتكم ابداعاتي الفنية، لانه ليكم منظره ما احلى. ليكم من فوق ما احلى ومن تحت احترق، بس من فوق كان حلو، ليكم احلى بس من تحت. شو بدي احكي لكم؟ خليني ساكتة، اسكتي يا لسان. ليش هاي مخلايينها طعم؟ لحظة لحظة لفرجيكم اياه منيح، بس اخفى وسائل الجريمة. دول المحروقين كتير كبة. ايوه هيك. ايه فهلا يعني شكله حلو، بس انه من تحت شلون؟ هاي ما تشوفوه، هدول من تحت محروقين، بس انه ليكم احلى. دهنت الصينية بطحين. طحين ولا معقولة لاني ما عملت هيك لزقت؟ ايه طعمه طيب ولا كتير طيب. بدي اصوركم اياه بس طلع للاسف محروق، لهيك خفيته، يعني خفيته عن الاضواء. قلت هذا الكيك ما لازم يشوف النور، بس لازم اندحش بكرشه وخلصت. ولا لو كان ما أنا محروق كنت فضحت سماكم في بكل شوي. شوفوا الكيك اللي انا عملته، شوفوا الكيك اللي انا عملته، بس للاسف ما زبطت معي. يلا المرة الجاي بفرجيكم، المرة الجاي. شفتوا صرت احكي اماراتي. تا تا تا. هاي عملته بعيد عن العيون والإضاءة وأضواء الشهرة. هلا بدنا نعمل هيك. قولي أحبك. كيك شو هذا؟ كيك بالبرتقال يا خالد. بس هو عن جد المرة الثانية حأعمل، ما بعرف مين قال لي هون دهن طحين، يمكن معهم حق. هلا بدنا نتم. هاي شو؟ بنجاني، هاي بنجاني مو مجقجقة. أنا بحط اطرمهم صغار حتى يذوبوا، حس بطعمتهم بس ما حس بذات الوقت. هو غلط، لازم تكون قطعة كبيرة، بس أنا هيك بحبهم. الآن كليها. ولا تترددي. عم بشتغل بالصيانة يا حلوين، لهيك هاي البيجامة حتى دور ما تضيعوني. أي حدا عنده أعطال ببيته يخبرني. ايه هلا بدي اطبخ وبعد عندي ورشة، بدي اروح، بدي اروح ركب شو هاي، شو بيشتغلوا بالصيانة، شو بيركبوا، شو بيعملوا. بدي اروح سلح لجيراننا هذا شو؟ تكييف بعد شوي. بنجان. خلص هذا التيك توك مو جايب همه. عن جد؟ ايه هذا التيك توك مو جايب همه. جبت عدة صيانة وقلت خلص حاشتغل بالصيانة. فأي حدا بد عنده أعطال يخبرني، okay؟